الا عمرك ما جربتي الخرشوف او القناريه بالدجاج، ناري ناري شحال كيجي واعر وبنين بزاف على طريقه ايام زمان، وكذلك بغرير ناجح 100%. صباح النور والسرور، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة بالف خير. ايوا ندوزو دابا نصاوبو المريقه ديالنا، الخرشوف ديالنا. ما تديوش على هاد الرجله هادي، ما تديوش عليها. راني اللي فيا ما هناني. مشيت للسوق باش نجيب اللي كنت غادا نجيب الخرشوف، لقيتها وجبتها معايا. ما عليناش هذيك، ما نهضروش عليها دابا. تنسالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا ساليت راني غنصاوبها، ما ساليتش حتى الغدا ان شاء الله، على حسب، خصها التنقية وخصها الغسيل. معليش، انا اللي فيا ما هناني كي قلت لكم كنحماق عليها، لقيتها. ما عليناش. شنو نحتاج هنا؟ عندي فخيضات ديال الدجاج، هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. بسم الله. نتوما ديروا اي دجاج بغيتو ديروه، اي دجاج عندكم، صدر ديال الدجاج عندكم، الجناح عندكم، فخيضات اللي بغيتو ديروه. انا عندي هاد الفخيضات هادو ديال الدجاج درتهم. نوريكم هنايا هي هادي الخرشوف ديالي، انا قطعته على هاد الشكل هذا، نتوما قطعوه على اي طريقه بغيتو قطعوه. اللي بغى شي حاجة، مهم اي حاجة بغيتو قطعوه. نغسل يدي بلاتي، نحيد الطبسه من الطريق، كثروا علينا المواعن بلا فايده. المهم هنايا بصله مشلضه على هاد الشكل هذا، هانتوما كتشوفوا. بسم الله. نشلضوها بحال راه حنا هنديروا الشلاضه ديال المطيشه والبصله. هنا العطريه، قزبر ومعدنوس، ثومه، كمون، مليحة، الابزار، سكينجبير، وطويمه ديال الزعفران او الزعفران. المهم اللي بغيتو، ما نديروش الخرقوم. بسم الله. الخرقوم ما هنديروش. هنا الدجاج نديرو مشرمل على حقو وطريقو. وكي قلت لكم شحال هادي ديال ايام زمان، على مالهم ما كانوش كيديروا الدجاج؟ راه كانوا كيديروا الدجاج، إيه هما كانوا كيعرفوا كيفاش يديروا، كان كيجي غزال على هما الخرشوف ما كانوش كيديروا. ولكن باش كانوا كيديروا؟ راه كانوا كيديروا بالدجاج البلدي. الدجاج البلدي ويا سلام كي كيجي بالدجاج البلدي ويا سلام، وكي كيقول السلم جرب، كان كيجي كيحمق. ولكن حنا دابا الوقت تبدلات، فحنا دابا الدجاج يكذب عليكم الكذاب، كنديروا به كل شيء، جميع الخضر كنديروها. زمان اللي كاين كانوا كيقول لك لا لا ما كانوش كيطيبوا الدجاج، كانوا كيطيبوا وحده. لا لا، حتى انا دخلت اش كندير بلاتي، كانوا كيطيبوا به كلشي الدجاج. هما كان يا سلام، كان الدجاج البلدي موجود، واللي دخلتي عنده يدير لك الدجاج البلدي بسم الله على حقه وطريقه، وكيجي كيحمق. يديروا به شحال من حاجة وكي كيجي غزال. ولكن دابا bien sûr تبدلات الوقت شوية، غلات، فضروري بسم الله، فضروري اش كيدير الواحد؟ كيدير داك الدجاج العادي الرومي اللي كنديرو حنايا، كنطيبو به كلشي ومالو تا هو كيجي غزال وكيجي بنين. غير الواحد خصو يعرف كيفاش يطيبو. صافي حنا نطيبو الدجاج ديالنا على طريقه جداتي الله يرحمها، الله يرحمك ويوسع عليك، وعلى ماما الله يرحمها حتى هي الطريقة ديالهم، الله يرحمهم اجمعين ويوسع عليهم ويخليكم معز عليكم. المهم دابا ها هي مشرمله على حقها وطريقها، نمشي نديها ونجيبها شوية طق طق طق، يدخل هذيك الشرموله ونصفي هنايا هذا من هنايا ونديرو في الشبيكه وهنلوحو معاها. يا سلام واحد الريحة طالعه، يا سلام سلم. بسم الله. هنا صافي راه درت شوية د الماء هنايا، مرقت داك الدجاج اللي عندي وزدت هنايا كرمي على هذا الشكل هذا الخرشوف ديالنا. بالنسبة للبطاطا انا هندير معاه بطيطات، فكتعجبني انا البطاطا، كاين اللي ما كيبغيهاش ولكن كنظن الاغلبية كيبغي البطاطا، وانا كتحمقني البطاطا مع الخرشوف او مع القناريه. فشنو هندير؟ تيطيب الخرشوف والدجاج صافي، ورمي ديك البطيطه، حيت البطيطه ما كدومونديش الوقت بزاف. دابا هنسد على الكوكوت بسم الله، صافي نسد عليها. حيد عليا كاسكروت. فانا اش كندير؟ هندير بغرير ان شاء الله الرحمن الرحيم. الكاسكروت شحال هادي ما درتو راجلي تشهاه، وصراحة ما كنبغيش نديرو في العشية حيت مورا الغدا ما نكذبش عليكم كنبغي نرتاح شوية، الكوزينة وطلع وهبط وهذا. المهم كنكون خصني نرتاح شوية او نتكا شوية او ندير la sieste نرتاح. فانا ما كنديرش كاسكروت في العشية، زعما كيكة او اي حاجة او الرغايف كنصبهم في الصباح وكنحيدهم عليا باش كنتهنى. انا نعطيكم واحد المقادير ديال البغرير ناجح 100% او 1,000,000%، انا معتمداه. مهم هنايا عندي ربعه، ما عندكمش عندكم اي كمية كثيرة وبغيتو تعبروا بها، عبروا 2 كيسان ديال العنبه. ها هما 2 كيسان ديال العنبه ديال السميده الصفراء او السميده ديال الحرشه. ما بغيتوش سميتو او ما عندكمش العنبه وبغيتو تعبروا او بغيتو تشريوه من الحانوت وديروه نيشان، هتقولوا الحانوت يعطيكم رابعه ديال السميده ديال الحرشه، رابعه السميده الحرشه. انا غنعطيكم مقادير exactes كيجي ناجح 1,000,000%. رابعه ديال السميده ديال الحرشه او 2 كيسان د العنبه. 2 كيسان د العنبه كنحتاجو 3 ديال الكيسان ديال الماء. 2 كيسان ديال العنبه ديال السميده كنديروا لها 3 ديال الكيسان ديال الماء. كان عندكم نص كيلو او بغيتو تضاعفوا الكمية وديروا مثلا نص كيلو ديال السميده ديال الحرشه، او مثلا بغيتو البغرير ديروا كمية مضاعفه على هذه اللي هندير، ديروا مثلا نص كيلو، كتضاعفوا الكمية ديال الماء كديروا 6 د الكيسان، اي رابعه ديال السميده ديال الحرشه ديالنا اللي غنخدموا بها كنحتاجوا لها 3 د الكيسان ديال الماء. 2 كيسان د العنبه كي قلت لكم ديال السميده، و3 كيسان ديال الماء. خمارة حمراء وحده ضرورية. وكي كنقول لكم ديما كتضاعفوا الكمية ديال السميده كتضاعفوا طبعا الكمية ديال الخميره. هنا خميره وحده حمراء او خميره ديال الحلويات، معالق كبار ديال الخميره فورية. ها نتوما او ما عندكمش هاد الخميره هادي ديروا الخميره البلدية. انا اللي ما كنلقاش الخميره البلدية كندير هاد الخميره هادي حبيبات او حبوب. كنتمنى تكون واضحة الصورة مع هاد ال portable الزين اللي راه عندي. بسم الله. معلقه الثانية، 2 معالق كبار عامرين وصافي. هنا بالنسبة كي كتشوفوا الكاس ديالنا ما نكثروش علينا المواعن، بلا ما نكثروا علينا المواعن بزاف. هنايا الكاس باش عبرنا السميده هو نيت اللي غنعبروا به الماء. الكاس الاول، الكاس الثاني، الكاس الثالث. هنايا صافي راه درنا كلشي في Moulinex، قبيصه ديال المليحه صافي باش يجينا ما يجيش باسل وما يجيش مسوس ضروري. هنايا بالنسبة اللي بغى يخدم بغرير يديروا النيشان في Moulinex بلا ما عاد يديروا في البانيو ويكبوا. هنا انا فقط درتوه في البانيو هي باش نوري لكم التفاصيل او شحال خصنا نديرو من سميده وشحال د الماء وشحال هذا. داكشي علاش حيت هادي هاد déranger ني الا بغيت نوريكم. داكشي علاش انا درتو في البانيو وعاد درتو في Moulinex. نتوما خدموا direct في Moulinex. دابا هندوز صافي هنايا brancher ها. وصافي صافي هنا كنكبو في البانيو ديالنا. انا الصراحة عندي البانيوات هذا، ولكن ما نكذبش عليكم عندي لاطات هكاك ديال الدجاج فين نصاوب بغرير او نصاوب، ولكن هذا كيجيني عملي ما نكذبش عليكم كنبغيه بزاف. انا هذا البانيو هادو كنبغي نخدم به، كيجيني ساهل وكيجيني خفيف حتى على اليدين هزو حط داكشي علاش نديرو. دابا غنغطيه بواحد الدريره صافي. هنا شفتو غنغطيه واحد الدريره على هذا الشكل هذا صافي. وهندير هكا وصافي، نخليه يخمر على خاطرو دغيا يخمر. ونمشي انا دابا شنو تابعني هنا. صافي عندي البطيطه قسمتها على جوج، 4 ديال البطيطات، بطيطه وبطيطه، اي جوج بطيطات قسمتهم على هكا على هذا الشكل هذا باش نرميهم مع القناريه او الخرشوف. نتوما المهم كل واحد شنو كيقول ليه، كاين اللي كيقول الخرشوف كيقول القناريه. حنايا معودين من الصغر على لا ماما الله يرحمها كانت مولودة فاس وكبره فاس، فكانت كتقول لها القناريه، وحنا طبعا تبعناها حتى حنايا كنقولوا القناريه. جداتي الله يرحمها حتى هي كتقول لها القناريه. حتى جينا هنايا للرباط عاد ولينا كنسمعوا هنايا كيقولوا الخرشوف، كيقولوا الخرشوف، ولينا حتى حنا مرة كنقولوا الخرشوف. راجلي كيقول الخرشوف، انا كنقول له القناريه، كيقول لي كنقول له جبت لك القناريه، كيقول لي شنو هي القناريه؟ كنقول له راه القناريه هي الخرشوف. المهم كل مدينة وشنو كتعيط ليها. المهم حنايا هنايا هنلوح هاد البطيطه على المريقه ديالي صافي، وتنحل عليها حيت البطاطا دغيا كطيب. عاد نرمي هاد شوية زيتون مع حوامض، واحد المزاود ما عارفين درتهم مع جوج مزيودات حتى هما بغيت نرميهم مع الحامض. المهم انا نمشي نقلب عليهم واقيلا ما عارفين تلفتهم. وبعدا ونرمي هاد البطيطه بعدا في الطاوه. وها هو البغرير ديالنا. عرفتي دركني الوقت ما نقول لكمش مع الغداء، انا كنصاوب الغداء والغداء قرب يطيب وكان خصني البغرير. صراحة البغرير كان خصني نصاوبو بكري من هكا، فتزاحم معايا مع الغداء. دابا الكوكوط يلا درتها تما، كبيت عليها الماء باش نحل عليها، وعاد خصني ندير الشلاضه. فالصراحه دركني الوقت تعطلت. هنايا رديت الكوكوط طيب دغيا صافي، اي رميت زعما البطاطا فيها صافي، كنزربها دغيا، درتها على هذيك كبيرة باش تسربي لي. هانتوما كتشوفوا البغرير ديالنا هو هذا. ايوا وغنوريكم عاوتاني ها هو البغرير الاخر اللي حطيت الاول. نتوما صراحة راه يجيكم احسن من هكا، هو راه كيجي واعر وكيطلع غزال بلا ما ديروا لا طحين لا والو. بسم الله كيقول لكم غير هو انا سميتو راجلي المقله ديال البغرير دار ليا فيها المقرير ديال البغرير، كي جيتكم طيب ليا فيها البيض. يلا كان كيطيب فيها البيض في الصباح وانا ما كنشوفوش حيت كنكون انا ناعسه، كيفيق قبل مني باش نمشي للخدمة. ايوا كيطيب مع راساتو البيض في المقله، وانا جيت كنقول هاد المقله لا مالها هكا دايرة بحال متحرقه شوية ديال البغرير. ايوا ارانا وانا نعيق. دابا هو مازال ما جا من الخدمة، ولكن 100% حيت انا ما كاينش اللي قيسها ليا. المقله انا دايرة هي ديال البغرير، لقيتها مسكينه كلا صدق لان كيدير فيها، ولكن الحمد لله دابا نشري وحده اخرى. الحمد لله هي اللي خرجت ليا بغرير هكا، ربي ما حشمنيش الحمد لله. وندوز نكمل اللي بقى ليا. ايوا كي طلعت واحد المريقه، يا سلام على هاد الدجاج هذا بالقناريه او الخرشوف بالزيتون والحامض وهاد البطيطه، جات كتحمق بصراحة. راجلي اللي دخل من الباب قال لي راه عاطيه واحد الريحة شنو مطيبه، قال لي واحد الريحة مفنه، واحد الريحة غزاله شنو طيبة. قلت له اجي طلع الكوكوط شنو مطيبه. الصراحة عجبو الحال، قال لي والله الا عبرتي اللي درتيها الطويبه هذه. قلت له ويلي راني مشيت للسوق ولقيت القناريه والخرشوف بحال ما عرفت شنو شت. وما شهيتكم في هاد الطبق، جربوا وردوا عليا فضلا وليس امرا، كيجي رائع رائع. الطريقة ديال طياب ايام زمان كتبقى ديما top top top. والمريقه جات كتحمق وبنينه بزاف، وكذلك البغرير ديالنا اللي ناجح 1,000,000%، 1,000,000%. وسولت راجلي قلت له اجي لهنايا شنو درتي في ديك المقله ديال البغرير خسرتيها ليا؟ قال لي يا راه كنت كنطيب بها البيض. ايوا صافي بقيت كنضحك، قلت له ماشي مشكل، دابا ان شاء الله نشري شي مقلة اخرى ديال البغرير. كنتمنى الفيديو ديالكم يكون عجبكم، كنتمنى ما نكونش ضيفه ثقيلة على قلوبكم. ما تنساونيش من اللايكات الغزالة ديالكم والتعاليق الزوينة فضلا وليس امرا. تبصيل القناريه جا واعر واعر، وكذلك بغرير. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم، الى اللقاء.